اتي عب كهدت اتا قدامي تتيتا توكيسام. Get to the big breaking news coming in at this moment. The UAE has now announced its withdrawal from OPEC and OPEC plus oil cartels. This لوركينات بن سلمان بن زايدن OPEC سادو توقعوا إمارات تقتلوا اللام ترامب عدلنيايو حقوسو محباسينو سعوديات تحسمتو إمارات زخدتو من قدي ناستات شدشتا عسرتات عمتات حبرات إمارات عرب أما أدني حد خابتم أب تاريخ ودسب أزيوم حيالات كارتلات سالسيت زعابيت أفرايت نداد خوينات أنهم هقدم بنايتو ودبا مقرات ترابر كتام قبل سبيل انت محبر دما تتقامت كوينات أنهم صنعتن وفيتن أبالتو ودب كوينة خطبك عقن بإسران شمونتن ميازيا كلتشان إسران شدشتن نابتقند بيت صحفة أوبك زركبو الختما بينا هندبت تليفون دويلام بقى أكلنا لنام دحان كونو دحان تروف الزبل هندبت أو مرد ليخا عربي حدا قنبت قبراو زغون أبالنا تقم سرزت عفليتام أزو السانة نبين سالمان مرد خون كله نترامب جن فيستي أخوين اللوم ترامب دما أجن عقبلا يدونجين قبرات قطعتلتنا إذن معكنا زينا بهيت زلو مسحاب أبالنا إمارات كاب ودو بهاجرات أفريت ندادي أوبك زلسس حسينا حزنا لكم كريم زلنام أبزي زمهرت ولد سمات زو هادو تحسو بدهر زو السانة زل عالزو زعباتات ترجمن تسألون عالم كالن بصفحة تنتين لهم سامودات خد كاتاتولوني بخبر عدم سعيد محمد سنة مكتل اتوقعوا مجلسون السوري إمارات أباقرا وربحاتات كتتوقر زبل قطابا ومخنيا زسنيو استراتيجيا وساني يزمثل اتبدهري زولو دراما كينوز التحلال لخن جيوبوليتيكا المخانو زباو تنتنتي قلتلو دهرت أرنو بمجلسي أب زمنا ومعكلاي مبرا أزيو تهواس زانتا تتعلم زانتا هلخ زانتا متللام زانتا مستيراو علات زانتا تسقط أمريكا تلوا إسرائيل زحر كيناتن أمونغ خلت نجستات وشمت عرب بين سلمان بين زايدن إذا هجز زقات أمكوناتات نمردا أمونغ توم كلت سبات مالت أمونغ تي بي إم بي زفلت محمد بن زايد بريزنت إماراتن بي إم بي زفلت محمد بن سلمان لول زور سعود عربن زت أنا حركبات مردا يدليم إذا كلت طموح زلوم تحدثونياتات منسيات مرحتي نهاجراتهم بحبار نامبل عسران حدن كفل زمن زدرخو نحبار صلات بحبار زقطمو حبراو استراتيجيات حنزيصوم لقلا عمتات دارجا كم أحوات كوينهم كسقوم تصلحهم نيرهم أب كلتشان 15 أب يمن نتوم بإيران زدقو في حيلتات حوتن ببداهون حبراو تلو خبقيسوم زعونتا وزمسر ركبات جن مبزعتو إجيزة بناين كان هابان زمدناتات تعبل لمنبارو فلتوش تزاربو أب قداي يمن السودان زلبرا فليات بتصحيت وي كوتانيت بمنقد أوبيك نعداقا زور الندادي توادار الرأي أب قداي متساوش متعربنا أبزا مسلو قدات عميق بزحور كنا زقلت كرفز أني حواميو تمارا مارت سأتان مكل خالن تزوبازخوانا بروفيسور أندرياس كريك نزل سمعت كقولت أنكولو إمارات زي كم قطر كم نشت هاجر كونة تقبله معر نفسان عقمان كتواسايت مرسنام بفلاي كاب صلالو السعودية كتلاقا نزلوات أقاتات بازيحة معرا حيالان هاجرات وصانت حيل الخدكون كتقبرو زتصانحت من قصق الزبقو سهون تينات مخاني زردم اذا تقول بيبو زنبرا كونا دما امودا تقلت تشان عسران حمشتن مولو بمولو تقاليعو ابتحساس اتعامت حيل اير سعود عرب اب يمن نزركبو مس إمارة شركن نزنبرم حيلتات دوباوي مساقاقر بايتو يمنات كيوم إذا كم حدا نيشتا دبلوماسيا مفتع زبقصو دروت وتهدراو سقوم تخوين تساقرن نكولتات يمن مولو بمولو الزقاير برأس منبارو عبو وردتني إمارات كونم رياض حيلتات وكلنا إمارات أب يمن موقعات رايكي أخلا إمارات أوشت 24 ساعتات كاب يمن تقليلا خطوة جديدام توردت إمارات نقال عزوات أب مخاندمة تنتنتي أمونغو خلتي أم راح تتسنها عميق زي مقبال زقهاد دارقا والقوان مخانيم زكارتوم إزلومي أباز يقولوا له زملاء كونتات علم تعزو بزلا موسى كاب أوبك بسانك كوينات إيران السعابة قطبا وعنوت
ኢማራት ዳግም ንምጽጋን ጥራይ ዘይኮነስ ኣብ ልዕሊ ስዑድያን ካልኦት ሃገራት ወሽመጥን ዝጸንሓ ቅርሕንቲ ተሃና ተውጻሉን ሕና እትፈጀሉን ኣጋጣሚ ምዃኑ ይጥቀሰሎም ዓለም ኣብቲ ኣብ ለካቲት ብኣሜሪካን እስራኤልን ኣብ ልዕሊ ኢራን ተወላዐ ኩናት ከተተኩርን ከላ ብዘየማት መንገዲ ዝያዳ ሰዓብን ጸጥታ ዘለዎን ህልኽ ንወሽመጥ ዓረብ ሓድሽ መልክዕ ክትሕዞ ጸኒሑ እሞንጎ ኣቡዳብን ሪያድን ዘሎ ምፍንጫል ኪኖ ፖሊሲ ናብ ውልቃውን እስትራቴጂያውን ሕመረ ዝምድና ክልቲኦም ነገስታት ይኸይድ ነይሩ የመን እታ ዝያዳ ትረ ዓውደ ውግእ ጥራያ ነይራ እቲ ፍልልይ ግን ክሳብ ሱዳን ተዘርግሖ ኮይኑ ኢማራት ነቲ ብዘስካሕካሕ ግፍዕታት ዝኽሰስ ዛዕሚ ሰርዕ ደጊፋም ቀንዲ ምኽንያት ናይዚ ንኣቡዳቢ ተበጻሕነት ዕደና ወርቂ ወደባት ቀይሕ ባሕርን ሰፊሕ መሬት ኣፍሪቃን ዝኣቱ መስመራት ንግዲ ክትረክብ ስለ ዘኸላ እዩ سعود عرب نمدب سراي سودانيا تدقف كلت محازو زبالا قراب تاقرات مبار نحادا خابتم أب عالمنا زس كحكح قف عن موتن مفنق على انترأي اللوغجت نتتصررت وغن كمولا مصنحان نزمدن أنن هلخان نزقاد كويني تنهو إمارات كم تخيلاتات كيدان تقنسل تزبلوم أب سودان ليبيا صوماليان يمن زرقاح مربب زي منقستاو تواسع تابيلا أمارات زوباو سرعاتات مفتار بتقبرو تعرض خساس التعلامة بزي تحتات النتس الوان مفتار كويني تنهو سعود عرب نزمع بالتات نزوباو من رقات رايزي كونس نقزا دوباتا كم قطاو حدقات ريوم بفلاي نرياد زبالابر متخوتا اتي مس مبل 46 عامتا وعلى متحقاز هاقرات وشمتا اساسيرو تقبر وتهدراو سرحيتات حيلتات دوبو بيمن نيرو بغالا زراربا إمارات ابتا هاقرات وشمت نحادنت وعلى زقبرار زنبرا لكع معالتي وكلت حيلتات انقاسا عيسا كساب دوب سعودية زمروش دفعتهم بزي أمانات تقطعت رياض كاب تثبيت بزحات وصازوخنا زي نحسي وتهدراو سقومت بموساد نتغنتات ملو بملق ايراتهم اوشت از بوليتيكا وزحول كينات اوشت سرعة كوتا ويبسحيت اوبيك نعامتا زخي زنبرا قطبا قرقص عنهويو إمارات عقمة أم فراي ندار المسفاح بزحوة فرخت قبل سنهام أستات 250 بليون دولار وصع بمقبر نتخت رغبة تخل في الرياض نبحا 5 مليون برميلا معالتي قبل مبالك سرع سنهام كوتا أوبيك نتعاقني ملو بملو نخيط كمالو عاقيت واقم سنهام سنقو طبنياتات زغلتو كلو مجمار كوينات إيران عقمة مفراي إمارات ناب 4.8 مليون برميلا معالتي خعبون كله بمسر السممع أوبيغن أما عالتي 3.5 مليون برميل تراكة تفريز فكال اللام إذي انتاي مالت مهاند ما نتصري بعين السنة قطبا قرب أبعداقا على غليغو وقانا دادا نخي ودق بزبل كوينو إمارات نت 250 بليون دولار وصعب مقبال زعبية تعقم أفراينتا سوسان حموش ترميتاوي تراكة تكاملو بسعودية تنجيروام تنتاني إمارات عبد الخالق عبد الله اتن بواقع خالوت ربحاتاتن مسوقام وسانتاتن تأزازاتن زقوات عصرة عبيت أفريتي زخوانا سعود عرب الروسيان زقبرو مخان بمنكاف اتودب بعبيت أفريتي بأدمع من قد زمراح سرعات مخان ينكف ازاد ما قلع مستير أوبيك نيرو اتودب ديمقراسي زي بلو نقدامنتن ربحاتاتن سعود عرب زقرقل مسارحيو إذا غمار زاد ما دحر حجي ني إماراتاي قلقلني خبلو تنتنتي قلتو اتزانتا زيادة مسات ازخون ترامب زهابو قبر مرس مزح وسيو بريزنت أمريكا دونالد ترامب تمال الربع كاب أوبيك نمسحاب توزو السنة إمارات بمنعد عبس قومت بمبال وقانا دادن من كاي كحقز كم زخل كريتشو عبي مثلا زبالة ترامب أموداتا وقاقا زندادن موراد زحقز صبونا قريلو ترامب عقبوتي حابن كابتي مستوما وشمت عرب زلو مراحة زحزلو تنقو أقباب بزستفلي مخان تقلت رسني لبريزنت إمارات الشيخ محمد بن زايد عبي مرحيلوهم موتا إمارات عرب كاب أوبيك بحرف الشاقن نتبغط أباو مدايون أموات رزركب ترامب عبعوت مخاني ستنتن أبقلتشان 10 شومنتن أبحرف الشاو بايت حبرات هقرات أبزهابو مدار ترامب نأوبيك واغانا داد بمنفح نزترف عالم قريدو قبل كسيس من باري ذكر أمريكا نوشمت عرب تقبرو تهدراو دقف مس واغانا داد بمتأسار دما أمريكا نابالات أوبيك كتكالا خلالن كلا نساتنقل لعل واغانا داد بمسعان مزميزان يانيلو كمار تنهيو إذو سانقن ترامب عدلنيا سلزخونا دي حجمتي ويس إذو قدين عامتات كزربالو تنهيو
ቤት ምኽሪ አትላንቲክም ጸብጸቦ ኢማራት ካብ ኦፔክ ክትወፅእ ንሓያሎ ዓመታት አውሽጢ እቲ ሃገር ይኹን ኣብ መንጎ ሰበስልጣን ኢማራትን አሜሪካን ነዊሕ ክዝተየሉ ከም ጸንሐ እዩ እዚ ውሳነ ዓበይቲ ዝርባት ሰላም ኢስላማባድ ድሕሪ ምስንኻሎም ዋጋ ሓደ በርሚል ነዳዲ $111 ኣብ ዝበፅሐሉ ሰሙን ብሃንደበት ዝመጽ ኣይኮነን ዝብሉ ተንተንቲ ድማ ኣለዉ ስለዚ ምውፃእ ኢማራት ዓረብ ንመጻእ ዕዳጋታት ነዳዲ ብዝያዳ ቀረብ ከዕላቕልቕ እዩ እዚ ድማ ዋጋታት ንታሕቲ ከውርዶ ግድን እዩ ዋሽንግተን ካብቲ ዝጀመረቶ ኩናት ኢራን ተፈጥረ ዓለማዊ ቁጠባዊ ዕኖት ንኽትቆጻጸር ኣብ ትፍትነሉ ዘላ እዋን እዚ ዓይነት ስጉምቲ ምምፁእ ክጽበየ ዝጸንሐት እዩ ዝበሃል ዘሎም ተጽቢት ጥራይ ዘይኮነ ግን ብድሕሪት ክደፍእ ምጽናሓ ዘኽወል ኣይኮነን ብኻልእ መዳይ ዞባዊ ተንተንቲ ነዚ ሃንደበታዊ ዝመስል ውሳነ ዘራኽብ ኣፋትል ከራኽቡ ምዕባለታት ንድሕሪት ተመሊሶም ሃሰስ ክብሉ ኣብ ዝተፈላለያ ማዕከናት ዜና ይረኣዩ ኣለዉ እቲ ኣብ 2020 ኣብ መንጎ ኢማራትን እስራኤልን ተኸተመ ስምምዓት ኣብርሃም ኢማራት ምስ እስራኤል ዝምድና ናብ ንቡር ዘምፀት ፈላመይቲ ሃገር ዓረብ ገይርዋ እዩ እቲ ውዕል ናይ ሰላም ተባሂሉ ይገለጽ እምበር መሰረት እስትራቴጂያዊ ቅናት ዝኣስር ምንባሩ ዝርሱስ ተንተንቲ እውን ኣለዉ አቡዳቢ ምስ ኣሜሪካን እስራኤልን ዘለዋ ርክብ ኣመና እንዳሓየለ ክመጽእ ከም ዝጸንሐ ዝፍለጥ ኮይኑ ምስ እስራኤል ዘለዋ ዝምድና ዞባዊ ጽልዋ ንምርግጋእ ዘለዋ ህርፋን ንምዕዋት ወሳኒትን ፍልይትን መተሓላለፊ መንገዲ ናብ ዋሽንግተን ጌራ ትርያም ኣብዚ እዋን ኩናት ኢራን ብፍላይ ብሰንኪ ዝወረዳ ከቢድ ዕንወትን ክሳራ ንምሕዋይ ኣብ ትንቀሳቐሰሉ ዘላ እዋን ብወተሃደራውን ፖለቲካውን ደገፍ ኣሜሪካ ብፍሉይ ትደልዩ ዘላ እዩ ስለዚ ምስ እስራኤል ዘሎ ዝምድና ካብ ቁጠባውን ጸጥታውን ሽርክነት ሰጊሩ ኣብ ውሽጢ ዋይት ሃውስ ጽልዋ ንምፍጣር ዝሕግዝ መንገዲ እዩ ሳዑዲ ዓረብ ግን ብሰንኪ ሓያል ውሽጣዊ ሃይማኖታዊ ስምዒት ጉዳይ ፍልስጤምን ጂኦፖለቲካዊ ቅማርን እዚ መንገዲ ኢማራት ኣይትመርጾን እያ ምውፃእ ኦፔክ ብኸፊል ድማ ነዚ ሸነኽ ነየለኽ እውን ዘርኢ እዩ አቡዳቢ በዚ ውሳና ንዋሽንግተን ኣሕጒሳላ ሕጂ ኢማራት ንፍርያት ነዳድያ ብዝደለየቶ መጠን ከተዕቢ ሙሉእ ናጽነት ረኺባ ከም ዘላ ተንተንቲ ይገልጹ ኣለዉ ክሳብ 2027 ኣብ መዓልቲ ናብ 5 ሚልዮን በርሚል ምህርቲ ከተዕቢ መደብ ኣለዋ سعود عرب زباو عبلالنا تاخد صلوخم زغل زأمت تنتانتاتون هالوم بزدما تامهر تاخد تسفه زيادة زرديا عراق أسر إمارات سعيبة نوبيك حقاهي بانتوتيا نسعوديا حداكا مخاني ترفن بغمزة قباب أوبيك انت فريسو رياض تنفرق زمن من شقان دا حيلا زغوانا قصد سرابل على عالم وعداقاتات ساعات مسوخ فرسيو نسودما ناي مودات معرف ناي تزحر كينات زوم كلتا نقصات كون كم زخلي كمات إمارات عرب قدامي تتئيتو كيسام تنكالو دما يحزب اللوام انتاي كوالدي دما جيزخ نقرنايو صبغ يسمعنا سلام